السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم بغيت نوجد الحريره ديال التشيشه، التشيشه ديال البلاد، وبغيت نشاركها معكم. كتجي سهلة وكتجي بنينه بزاف مع هاد البرودة، راه سهلة وبنينه. هادو هما المقادير عندي هنايا: القزبور، المعدنوس، الكرافس كانوا عندي في الثلاجة، الحمص، مطيشه مطحونه، بصله مطحونه، واحد معلقه ديال السمن. هذا السمن حلو ماشي السمن حار، السمن اللي كنطيبوه. شوية ديال الحمات، جوج معلقات ديال العدس. عندي هنا الصلصه، ما عنديش الا اخرى، ندير هذه شي جوج معلقات، شوية ديال الشعرية وشي جوج معالق ديال الزيت. والعطريه عندي هنايا التحميره، ملحة، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال القريصه ديال راس معلقه ديال العامر الفلفل، وعندي شوية ديال سكينجبير، وشوية ديال هذا ديال خاص باللحم. هاد العطريه خاصة باللحم، بغيت ندير شوية منها. يلا حنايا نديرو في الكوكوط ونديوها نديروها ديال تحمر شوية ونديرو الماء يطيبو. ديك الساعة نزيدو لها الماء طايب. نبداو. هاي الكوكوط ديالنا، ها حنايا نهرو هادشي من هنا باش نحطو كلشي المقادير في الكوكوط. بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله. هادي عندنا الحمات، ها هما. عندي البصله ديالي، واحد البصله كبيرة هنايا طحنتها. صراحة انا بعض المرة كنحكها، بعض المرات كنطحنها حسب اللي كيجي لي ساهل. واحد جوج مطيشات صغار مطحونين حتى هما. العدس جوج معالق مغسولين ومنقيين، ها هما حتى هما. غنديرو كلشي في خطره وحده، ما كتحتاجش عاد تبقى ديري هادي وديري هادي. الحمص الصراحة عندي طايب، نخليه من بعد هو مع الشعرية. نزيدو هاد المعلقة ديال السمان، نزيدو هاد القزبور والمعدنوس وهاد الربيع حتى هو، نزيدو العطريه حتى هي، ها هي. نزيدو هاد الصلصه، شي جوج معالق كانوا عندي هنا ماشي بزاف، ونزيدو جوج معالق ديال الزيت. ها حنايا، ها وحده، ها الثانية، جوج معالق كبار صافي. ونديوها للبوطه طيب تشحر ديك الساعة ونرجعوا معاكم. هذه هي التشيشه اللي غندير فيها. الصراحة ما حطيتهاش في المقادير، نسيتها. هي هذه، غنغسلها مزيان ونقيها الا فيها شي حاجة، وديك الساعة نزيدها. دابا انا درت الكوكوط تصفر شي ربع ساعة وصافي، غتكون واجدة. ها هي دابا مني زدت لها الماء ديالها وكلشي، دابا غنسد عليها شي ربع ساعة، ديك الساعة نرجع معكم. ها هي دابا الحريره ديالنا من بعد ما فتحنا عليها راه طايبه، كلشي طايب. دابا غنزيدو لها ديك الحمص اللي كنا خليناه كان طايب، ها هو ماشي يغلي واحد الغليه وصافي. نحطو نزيدو ديك التشيشه، التشيشه ديال الشعيرة، راه كنت غسلتها، ما تشوفوش يسحب لك الزلافه عامرة. ديك الكاس اللي وريتكم هو هذاك، غير غسلته وبقى راه تنفخ باش كان الا كان فيه شي حاجة ولا كنزولها. غنزيدوها حتى هي، ها هي، ها هي حتى هي زدتها، وراه هي واجدة. غير تغلي واحد الغليه مزيان ونزيد لها ديك الشعرية تغلي غليه ونزولها. من بعد ما غلات مزيان التشيشه، ما تنساوش هاد التشيشه ديال الشعير راه طايبه، هذه هي ماشي هذيك اللي كنشريو الشعير مطحون خضر، هذا كيكون طايب غير كتغلي ها هي واجدة، كتشوف كتشهي كتشهي. دابا غنزيدو لها ديك شوية ديال اللي بغى، اللي ما بغاش يزيد لا بلاش، اللي بغى يزيد لها شوية ديال الشعرية يزيد لها معلقه، ماشي شي حاجة كبيرة، اللي ما بغاش يزيد لا بلاش، كتجي هي زوينة بلا حتى حاجة. دابا تغلي غليه وحده وغنطفي لها ديك الشعرية، كطيب غير بديك البخار ديالها، كتشوفوا كتشهي، كتجي بنينه بزاف. على ديك الشيء دغيا كتوجد في ربع ساعة ها هي واجدة. دابا من بعد ما وجدات ها هي حريرتنا. واجده، كتجي بنينه بزاف. ها هي وكلشي، ها كتجي بنينه وبالصحه والراحه. يلا حتى الفيديو اخر ان شاء الله.